السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي، كيف حالكم؟ أتمنى تكونوا في أتم الصحة والعافية. أولا صديقي، إذا كنت أول مرة تشاهد هذه القناة لا تنسى الاشتراك في القناة وكذلك تفعيل زر الجرس لتتوصل بجديد الفيديوهات. في هذا الفيديو أصدقائي الكرام أتيتكم بلاعب رائع جدا أصدقائي، مهاجم رهيب جدا يلعب في مركز الاير دبليو أصدقائي. فلاعب خرافي أصدقائي الكرام، لديه مؤهلات خرافية. والمفاجئ أصدقائي والصادم في هذا اللاعب أنه بثمن رخيص جدا أصدقائي، ففي متناول الجميع، يمكنكم أن تشتروا أصدقائي، فثمنه رخيص جدا أصدقائي. وهذا اللاعب يلعب في الدوري الإيطالي، لاعب رائع جدا. إذا الآن سوف نكتشف أصدقائي من هو ذلك اللاعب أصدقائي. إذا سوف نقوم الآن بالدخول. كما تلاحظون أصدقائي اللاعب الذي قلت لكم هو لوزانو أصدقائي، كما تلاحظون بأوفر 88. لاعب رائع جدا يعني أصدقائي، اكتشفته فأعجبني كثيرا. كما تلاحظون أصدقائي فأنا تشكيلتي إنجليزية، كما تلاحظون 100% فريق إنجليزي، ولكنني قمت بإدخاله إلى التشكيلة رغم أنه يلعب في الدوري الإيطالي لأنه أعجبني كثيرا يا أصدقائي. فلاعب رائع جدا، استمتع كثيرا بلعبه، فلاعب رائع جدا يقدم اداء رائع جدا. كما تلاحظون باوفر 88. فهذا اللاعب نزل في حدث لونر بوينت اصدقائي، كما تلاحظون في حدث لونر الصيني، الحدث الصيني الذي لعبناه اصدقائي منذ مده. فلاعب اعجبني كثيرا باوفر 88. كما تلاحظون لديه حركة المهارة الروليت، كما تلاحظون أصدقائي. القامة لديه 1.75 متر، يعني لاعب رائع جدا. كما تلاحظون هنا أصدقائي الكرام سمة خاصة، مراوغ سريع كما تلاحظون هنا، وكذلك يحاول التغلب على مصيدة التسلل. فلاعب رائع جدا سيعجبكم أصدقائي، خصوصا إذا كانت لديكم تشكيلة إيطاليا أصدقائي. كما تلاحظون لاعب خرافي فقط بأوفر 88. لديه التسارع 112 أصدقائي. سرعة الركض أصدقائي لديه سرعة كبيرة 112، فسريع جدا، وهذا لاحظته كثيرا أصدقائي. يمكنه الانسلال أصدقائي على الجناح الأيمن أصدقائي بسرعة كبيرة أصدقائي، فلاعب رائع. وكذلك الفينيش الإنهاء لديه 102. لديه في ردود الفعل 100. الرشاقة أصدقائي الكرام لديه 114. المراوغة دريبلينج أصدقائي لديه 108. التوازن لديه 88. فلاعب رائع جدا أصدقائي، أعجبني كثيرا. وكما قلت لكم فحصلنا عليه في عام القمري الجديد، كما تلاحظون هنا حدث لونر أصدقائي الصيني. والمميز أصدقائي كما قلت لكم في هذا اللاعب أنه رخيص أصدقائي، فهو في متناول الجميع، يمكنك شراؤه فقط بثمن رخيص. سوف نقوم الآن بالبحث عن أصدقائي في الماركت أصدقائي. لوزانو كما تلاحظون بأوفر 88. إذا سوف نقوم بالبحث، فموجود بكثرة أصدقائي في الماركت ورخيص جدا. كما تلاحظون أصدقائي ثمنه رخيص جدا، 500 ألف فقط، يعني ثمن رخيص جدا، لم يصل حتى إلى المليون أصدقائي، فثمنه رخيص جدا أصدقائي. كما تلاحظون 500 ألف و14. كما تلاحظون هنا انباع ب500 ألف. تلاحظون ثمنه رخيص جدا أصدقائي الكرام. فإذا طورتم أصدقائي الكرام إلى أوفر 90 أو 91 92، سوف يكون لاعب خرافي بمعنى الكلمة. كما تلاحظون إذا قمت بتطوير أصدقائي سوف يصير خرافي أصدقائي، ستكون مهارته سترتفع كثيرا مهارته أصدقائي الكرام. كما تلاحظون، فكما تلاحظون ثمنه منخفض جدا، 500 ألف كوينز فقط. كما ترون هنا أصدقائي الباع فقط ب400 ألف كوينز. كما تلاحظون 400 ألف كوينز يعني رخيص جدا. 400 ألف كوينز ليست بالشيء الكبير أصدقائي، فقط سوف تقوم بها بتطوير اللاعب فقط، فتمن رخيص جدا. إذا سوف نقوم أصدقائي بالدخول ونلعب بأصدقائي ونقوم بتجربة أصدقائي الكرام.
إذا كما تلاحظون أصدقاء الكان سوف نلعب معه. كما تلاحظون لدي مهارة الروليت كما تلاحظون. كما قلت لكم أصدقائي يتميز بسرعة كبيرة كما تلاحظون الآن، وكذلك لديه السرعة في المراوغة كما تلاحظون، وبطبيعة الحال كذلك لديه تسديد رائع جدا. كما لاحظتم فلاعب سريع جدا من ناحية الأجنحة كما تلاحظون، سريع أصدقائي الكرام. كما ترون أصدقائي يقومون الآن بتسجيل هدف. مرة أخرى سوف نقوم بالتسديد. كما تلاحظون هذه التسديدات قوية جدا، لاعب رائع جدا، أعجبني كثيرا أصدقائي، وخصوصا في مباريات الأونلاين أصدقائي، فلاعب رائع جدا. قمت أصدقائي بإخراج ليونيل ميسي لكي أقوم بإدخال أصدقائي هذا اللاعب لوزانو، فلاعب رائع جدا. سوف نقوم بالبحث عليه، لا أعلم أين ذهب. كما تلاحظون هذا هو اللاعب. كما تلاحظون لديه سرعة كبيرة جدا من الأجنحة أصدقائي، كما تلاحظون سريع جدا هذا اللاعب، لديه سرعة كبيرة جدا، فيمكنكم أن تنسللوا به من الأجنحة، وكذلك تقوم بتمرير الكرة أصدقائي إلى المهاجمين. كما تلاحظون لاعب رائع جدا. كما لاحظتم أصدقائي فلاعب رائع جدا، سوف ينال إعجابكم، وكما قلت لكم فهو بثمن رخيص جدا، 500 ألف كوينز، ويمكنكم شراءه أصدقائي الكرام. إذا أصدقائي كان هذا هو الفيديو الخاص باليوم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وإلى فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.